القليل. نقار الخشب. المشاكل واحدة، ولكن أيمكن أن تتفق جميع الطرق لحلها؟ قد يكون لهؤلاء الصغار رأي آخر. إن كنت تبحث عن حل لمشكلة قد تجده عند هؤلاء الصغار. جرب أن تفكر كما يفكرون. حاول قدر المستطاع أن تجد حلا، وإذا عجزت فابتكر كما يفعل هؤلاء الصغار في حل مشكلاتهم. تايني تون على كوميديا يأتيكم في الأوقات التالية.